اليوم في Success Story قصة فريدة من نوعها، بطلها شخص نجح في التغلب على كل الظروف، استخلص من دروس الحياة العبر اللازمة وجعل من الصبر والكفاح سلاحه فيها. رفع التحدي وتمكن بفضل مثابرته وإصراره باش يصنع لنفسه قصة نجاح يفتخر بها وتتعلم منها أجيال في تاريخنا المعاصر. بطل حكاية اليوم هو صادق العريبي، مؤسس شركة أرفيا. هو من مواليد 1 فيفري 1977 في ولاية نابل، في عائلة تضم خمسة أفراد، الوالد أستاذ تربية بدنية والوالدة معلمة. تحصل على شهادة البكالوريا شعبة اقتصاد، من ثم زاول دراسته الجامعية في المغرب في جامعة حكومية اختصاص اقتصاد، ومن بعد تحصل على شهادة ختم المرحلة الثالثة اختصاص تسويق، وكان الأول على تسعة دورات. هوني اقترح عليه مدير الجامعة منصب مدير جامعة في مالي، وين قضى الصادق 5 سنوات اكتسب فيهم خبرة وحنكة في التسيير وتصرف الموارد البشرية. 2008 اتخذ قرار الرجوع النهائي لتونس وخدمة بلاده واستثمار تجربته في الأسواق المحلية. كانت البداية مدير شركة إعلامية، تجربة دامت عام. 2009 قرر الصادق بعث شركة إشهارات ومطبعة رقمية، وبدأ بنحت مسيرة مهنية ناجحة، وذلك بعد ما تأكد من غياب الحرفية في الخدمات المقدمة من طرف الشركات الأخرى. في هالفترة بدأ بوضع أسس في التسويق واختبار طرق جديدة في تسيير الموارد البشرية. 2011 بعد الثورة، وكما العديد من الشركات اللي ما كانتش عندها موارد مالية ضخمة تخليها تتغلب على الظروف الصعيبة اللي عاشتها البلاد، عاش الصادق مشاكل تتمثل أساسا في عدم قدرة الحرفاء على الدفع، مما انجر عنه نقص في السيولة وتفتحت قدامه أبواب الإفلاس. بالرغم من محاولاته لإنقاذ ما يمكن إنقاذه واللي دامت لمدة عام، ولكن الفشل كان حتمي مع قساوة الظروف الاقتصادية والاجتماعية. عاش الصادق فترة شك تدهورت فيها حالته النفسية، وبدأ يفقد ثقته في نفسه اللي كانت أساس نجاحه. زعما تغلب الصادق على هالمرحلة وإلا ترك الظروف تتحكم في مصيره؟ بعد فترة الشك سلح الصادق بالإصرار والطموح، وقال اللي الفشل ما هو إلا محطة يعبر منها الإنسان لبلوغ أعلى درجات النجاح. وبعد دراسة جيدة للسوق التونسية اكتشف نقص في مواد التجميل والعطورات تونسية الصنع، وهنا قرر انه يعمل مزيج بين الصنع التونسي والتسويق المباشر اللي كان يعتبر فيه الصادق من ابرز الكفاءات في هذا المجال. 2013 كان تاريخ انطلاق شركة ارفيا في العمل، وتخصصت في صنع مواد التجميل وتسويقها بصفة مباشرة، وذاع صيت الشركة وتربعت على عرش التصنيع في تونس، واحتلت المراتب الأولى من حيث المبيعات بالرغم من تواجد ماركات عالمية منافسة، وذلك بفضل جدية الصادق لتسويق منتوج يتمتع بجودة عالية والعبقرية في تحقيق حلمته بموارد مالية تكاد تكون معدومة. أرفيا اليوم تشغل أكثر من 40 موظف، وهي مثال نجاح تونسي 100%، نافست أكبر الشركات العالمية في نفس الاختصاص. اليوم الصادق نجح في خلق إمبراطورية في التسويق تضم أكثر من 70 ألف عميل وتصنيع أكثر من 100 منتوج. وفات حلمة اليوم، حلمة الصادق اللي ما منعوش الفشل من أنه يبني من جديد ويحلم، ويعطينا درس في قدرة الإنسان على النجاح مهما كانت الظروف القاسية، مهما كانت بدايته صعيبة. ساعات نمر باختبارات قاسية تكون السبب في تغيير مسار في حياتنا وتحللنا بيبان ما كناش نحلموا بها. حكيت حكايه وهي حكايه c'est vrai، وفي نفس الوقت حلمه معناتها، فهمت؟ واحد ما يلزموش يوقف قدام كل شيء. والحقيقه الفكره دي كانت قديمه، وقت اللي كنت نقرا في troisième cycle خممت فيها و déjà حاضره الحكايه. déjà حاضره من قبل وعامل فيها étude وعجبتني. البيع المباشر en général عجبني فيه حاجات كان نحكي فيه تو ولا بعد. بطريقه مبسطه، اغفيا كانت تفسر للعباد اللي تسمع فينا. اول حاجه هي شركه تونسيه، هي اول شركه عربيه وتونسيه نتاع بيع مباشر، d'accord؟ وهي زاد الاسم ارفيا، ar c'est argan و via c'est aloe vera، donc ce sont des produits naturels اللي فيهم الصباره والارجان. واضح donc. انا مرحبا بك ساعة. عايش. انا شفت شويه كتالوج وراتولي رابع، تفطنت انه فما نسبه كبيره في ال produit، معناها un pourcentage، معناها نسبه l'huile d'argan في وسطها ولا l'aloe vera في 26% تحوس هذيك. في l'aloe vera، اي produit في اقل حاجه 26% aloe vera. بالمقارنه مع مواد شبيهه مطروحه في السوق تتسمى نسبه عاليه. انا سؤالي كيفاش تنجموا تتحكموا على في السعر على ضوء نسميه، انا وليت نسميه produit noble؟ صحيح، هي اول حاجة c'était un choix au départ. عرفنا كما قلنا في الحكايه، هي قالت تكاد تكون منعدمة وهي منعدمه. بالعكس، كنت عندي moins 30 دينار. تماما. منعدمة تماما، تسلفت شوية وبطريقة اقناع les partenaires هو اللي شافوا فيها النجاح، على ذاك شجعونا. في نفس الوقت طريقه البيع المباشر هي السر. علاش؟ خاطر البيع المباشر شو يعمل؟ هو l'industrie من هنا وال client من هنا. في الكلاسيكي تلقى des distributeurs، des grossistes، des demi-grossistes، وفما publicité. احنا ال distribution وال publicité شكون يعملها؟ يعملوها العباد. و bien sûr العباد هنا زاد فما جانب اخر في ال vente directe اللي يعجبني برشا، اللي العباد هذوما يربحوا فلوس ويغيروا حياتهم. donc هنا فما عشرات الاف من التوانسة اليوم تزاد لهم مورد رزق، soit peut-être اضافي pour certains ولا اساسي للبعض الاخر. واضح. عبد يسمع فينا تو ما سمعش ب Arvea قبل، كيفاش ينجم يدخل في ال cercle هذا؟ هو كما قلنا ماذا قايم على les ressources humaines، donc العباد هذوما les conseillers، نسميهم des conseillers على معنى en parlant de noblesse، معناتها leur métier est noble aussi indépendamment du produit، خاطر هما ils conseillent l'utilisation، مش بيوع هكاك برا. On les forme d'ailleurs، عندنا في الشرقية هنا quatre salles de formation، وفي دار شعبان الفهري une grande salle de formation. عاطينا اهمية كبيرة برشا، من غير les formations vidéo على الفيسبوك ولا على ال site et cetera et cetera. معناتها الحكاية تكون قايمة على ال bilan de conseil قبل كل شيء، قبل. voilà، وهما هذوما اللي هما عندهم التسويق هما اللي مش يدخلوا لك. bien sûr ممكن تقولي انت انا ما نعرف حتى حد، تبعث الاداره، تتكلم بالتليفون، تبعث بالفيسبوك، يحطوك رابعه. معناتها كان مش بال parrainage فما وسائل اخرى؟ لا، وحتى كان بوسائل اخرى تمشي لل parrainage، ما مش كلمنا واحدة ولا واحد مش ننصحوه على معناتها un conseiller على الرابعة نوصل. معناها تو حسب ما فهمت، معناها la crise économique اللي ترتب عليها نسبه بطاله كبيره، الفايت الشركة باعتبار قد ما الناس تقعد في الدار قد ما تدخل في ال système هذا. هو صحيح وغلط. صحيح dans le sens انه l'MLM تسمى multi-level marketing ولا ال marketing relationnel يستفاد بعض مرات من الازمات، dans le sens اللي عنده ازمة ماذا بيه في فرصه، ماذا بيه يربح فلوس، يجي يمشي باش يربح فلوس. اليوم فما عباد تربح في فلوس ولا تربح في برشا فلوس، فما des étudiants ولاو باتهم عادش يعطيهم فلوس، ولا بالعكس فما شكون حتى ولات ماشي للحرية الماليه. حبيت نعرف زاد، هل انه خيار نهائي طريقه البيع هذه ولا في يوم من الايام تخموا باش تمشيوا بالطريقة التقليدية اللي هي ال vente بال point ومش؟ bonne question و mauvaise question. تفضل. هي لا لا لا، هي bonne question parce que تطلب برشا، تتقال برشا، donc c'est une bonne باش نفسر اللي عندنا ثقة في البيع هذا. يسميوه في العالم le géant caché de l'économie، خاطر ما يتشافش. تنجم تشوف انت اللي في البوتيك تتشاف، تشوف قدام عينيك، un géant économique تشوفه. احنا ما نتشافوش. هو choix، و choix نعتبره باش يخلي Arvea تخرج للعالميه، خاطر ممكن في d'autres circuits distribution صعيب باش تمشي للعالم وتحط في ال tête de gondole وتحط في des grandes enseignes ولا في des grandes boutiques. لكن بال vente directe، اذا كان انت عندك ثقة في معناتها tu maîtrises les clés de succès، نقولوا احنا نتاع ال business واحنا on le maîtrise، نجموا نكتسحوا البلدان العالمية الكل. انت تو اعطيتني الخيط نتاع السؤال اللي بعد. تفضل. Arvea على مستوى اللي قبل عاد، علاش mauvaise question؟ أه؟ لا، mauvaise question اوش نقول لك علاش، على خاطر شي واحد مش مثلا كان جا واحد يبيع في الماركة نتاعو pharmacie مش يقول له هذاك علاش mauvaise question، وعادي خاطر فما ما نعرفوش جديدة في تونس، ما نعرفوهاش. معناتها quelque part كي ما تعرفهاش تقول بالك كان يبيع في البوتيك خير. لا، معناتها عندنا ثقة في ان هي طريقنا اللي مش نطلب. الاستراتيجي نتاعكم في ال vente؟ هي الاستراتيجي نتاعنا في ال vente نتاع البيع المباشر. تو Arvea في تونس فهمنا فيها، البر؟ البرة الحقيقة احنا من قبل معناتها بعد حتى عامين 3 سنين، خاطر ال produit وقت اللي حطينا عملنا لعبنا على ال qualité نجح في تونس par rapport الناس شايخين عليه، وجاوا الاخوان من الجزائر ومن المغرب ومن مصر ومن l'Afrique ومن l'Europe وطلبوا، وجاوا حتى des hommes d'affaires. ما كناش حاضرين، وانا مؤمن بالدرجة درجه. اليوم حاضرين، خذينا la certification ISO 9001، équipe ما شاء الله كبيره، معناتها حاضرين باش نمشيو لل international. ال choix واضح، المغرب العربي وشمال افريقيا مش تكون هي priorité، تحب ولا تكره. الاخوان كي يجونا من الجزائر ما تصورش قداش شيخين على ال produit ويجيو يهزوه هما معناتها. donc مش تكون هي من الاوائل المارشيات. نفس ال marché هو معناتها يكونسوميو كيفنا وكونسوميو كيفهم. صحيح، voilà. وبعدك فما الخيار الافريقي هو خيار معناتها هذا اكيد. وبعد كما قلت لك معناتها احنا عندنا plan de développement يمشي حتى ل 2053. اي تبارك الله. عندنا plan بالضبط في ماشيين، donc l'Europe à travers la France وكهو. واضح. la demande توا نتاع ال produit برا، vous allez faire معناها. كيف يقولوها، استغلال مباشر لبرا، والا باش تعهدوا ال produit للغير هو اللي يتولى عملية التسويق à travers ال mécanisme نتاعكم؟ زوز. انا كنت قلت البارح في ال salon national de la franchise وحكيت على الشيء هذا، dans le sens هو احنا كي باش تتحل ارفيا فرنسا، ارفيا مغرب، هي quelque part نجموا نعطيوها un homme d'affaires marocain ولا français ولا نجموا كنا شركة معاه، mais هي تقعد ديما نفس الشركه. donc حتى كان باش نعطيوها 100% الواحد، باش تقعد ديما عندنا les règles نتاعنا، عندنا ال site web نتاعنا، عندنا ال logiciel نتاعنا، عندنا فريق العمل نتاعنا اللي مش يتبعك et cetera. وال production ديما في تونس؟ production عندنا اليوم 80% ولا 85% توصل في تونس. عندنا une partie تتصنع في المانيا وايطاليا، donc لاسباب تقنيه، مثلا كيما les stylos، les eye-liners ولا القلمات اللي لقينا انه كي تتصنعوا لبرا يجيو احسن. ديما نختاروا qualité. صحيح نحبوا تونس كي تبدا هي عندها احسن. واضح. حبيت juste تسالك، مثلا نتصور عندك les stats، قداش فما مثلا على كل قداش من client تونسي ياخذ produit ارفيا يعاود يشري منه؟ عندنا pourcentage كبير برشا، وهذا هو اللي باهي، وهذا هو اللي خلى احنا حتى باقل nombre de conseillers نجموا نعملوا ولينا leader ou co-leader في ال marché. donc معناتها النسبة قوية برشا وتفوت 80%، surtout في ال produits de cosmétique naturelle. في حاجات اخرى مازالت عندها وقت peut-être باش تاخذ، كيما les compléments alimentaires لازم peut-être تريف وقت. واضح. رابح. قداش من زبون يولي conseiller؟ ما نجموش نعرفوها، بما انه فما قاعدين نعملوا في étude par rapport à ça. هي حاجة ماهيش maîtrisée برشا، كل conseiller قداش عنده من زبون، هذه صعيب. لا لا، bien sûr، bien sûr. احنا عملنا une étude ماهيش مع شركه، لكن عملنا مع un groupe d'étudiants في نابل، اللي عمل نابل وسوسه وصفاقس وتونس، عمل une étude لقاها تقريبا اللي ارفيا عندها ما بين 1.5 مليون و2 ملايين زبون. واضح. التدحرج نتاع الدينار بالمقارنة مع العملات الاجنبية عنده impact direct على ال produit نتاعكم ولا؟ عنده impact direct كبير برشا، لانه للاسف احنا كل شيء presque نمبورتيوه، l'emballage باش تعمل qualité باهيه، ال matière première. وقت اللي نلقاو matière première باهيه في تونس ناخذوها، mais ماهيش برشا. معناتها في الاغلبية on importe، وعنده impact ممكن اقل من غيرنا، لكن هو الحقيقة اذا كان باش نكسبورتيو يولي عنده impact positif، بما انه ال produit تاعنا باش يكون compétitif. ما نتمناوش لتونس، mais c'est vrai، هو معناتها ال dévalorisation ديما عندها حاجة positive وحاجه négative، entre autres في l'export. فهمت اخي. فماش توا نشوف توا ال produit تو ماشي تبارك الله، ما فماش شكون خمم باش يولي مزود لكم لنفس ال matière première وهو موجود في تونس؟ ناخذ في برشا حاجات من تونس، ما فما حاجات ما تتعملش في تونس. راهو احنا نجيبوا من les 5 continents. راهو les produits هذوما ما تاخذ produit بركة يمكن فيه 40 matières premières. Donc فما حاجات ما نعملوهمش في تونس. اما l'huile de pépins de figue de barbarie نعملوا فيه crème de nuit تاعنا، راهو في سيدي بوزيد، معناتها حاجة خارقة العاده. ال pulpe d'aloe vera تتعمل في ضيعه كبيرة ما بين قروان وسوسه. فين ما نلقاو produit تونسي noble نستعملوه، اما malheureusement ما عندناش معناتها، فهمت؟ فما برشا حاجات نستعملوهم نجيبوهم من برا. احنا des catégories واضحين، فما quatre catégories، اربعه. donc فما اول حاجة ال cosmétique naturelle، واللي هي اللي بدينا فيها من الاول، الكتالوج الاولاني اللي فيها 12 produits، اللي déjà وقت اللي عملناها قالوا شكون هذه اللي عملت هكا هكا flyer صغير؟ معناتها c'était ça حلاوة الحلمه. توك اليوم عندنا في ال cosmétique naturelle عندنا complément alimentaire، عندنا مكياج، وعندنا بارفان. اه d'accord. اربع انواع معناتها. gamme كاملة معناتها. gamme كاملة اللي هي اليوم فاتت ال 100 produits. ال gamme الكل معناها. ال gamme. catégories فيها اكثر من 100 produits. باهي، حبيت نرجع على détail صغير قبيلة سمعته في ال success story، قالت اللي وصلت لحافه الافلاس à certains moments. صحيح. كيفاش كالتبديله نتاع je vais pas céder؟ اي bien. je vais continuer. هي حاجة فيها حتى ومانيش نسيدي. صحيح، هي حتى في اي حاجه، حتى في حاجة صغيرة في حياتي، ديما نشوف اي حاجة تجيني نبدا نلوج فيها positif. ديما اي حاجة حتى تكون هي catastrophe نبدا نلوج من انو angle نمشي لها. ديما نلوج على ايجابي، ديما نلقى ايجابي. انا وقتها قلت بما اني عامل l'étude، اي تو وقت هذه. انا ديما نقول خلي البعد، خلي البعد، خلي البعد، كارني peut-être عملتها من قبل. قلت هذه l'étude عملتها وانا شايخ على ال vente directe ومحلاها، وشوف قداش تخلي العباد تخدم، تخلي العباد. عندنا des témoignages عجيبة نتاع عباد غيرت حياتها en dehors de الفلوس. معناتها تجيك امراة تقول لك انا مثلا البارح برك مراة مثلا راجلها متوفي عنده عام، قالت انا في بالي حياتي وفات. donc c'est vrai، معناتها ارفيا ما رجعت ليش حياتي، اما ودني je me sens utile، نعمل des formations، تكرمت، donc عندها قيمة اخرى، d'accord؟ واحنا نحبوا معناتها باش نعملوا une fédération de vente directe باش نحسنوا سمعه la vente directe en général، و l'apport هذايا social et économique. بلي نحكي على presque création d'emplois، عباد هذوما معناتها 10,000 عندهم مورد رزق اضافي، ومنهم البعض معناتها المئات مورد رزق اساسي. واللي يجم البعض منهم اللي مش يتميز يمشي حتى للحرية الماليه. معناتها شو نحبوا احنا؟ كان حاجة تزرع الامل ولا ترجع الحلم في بلادنا، صحيح ولا؟ ما حاجتنا ارفيا اليوم مش success story صدق العريبي. ارفيا on a beaucoup de success stories قاعدين يخدموا وقاعدين ينجحوا ولا قاعدين يحلموا حتى كان قبل ما ينجحوا. علاش لا؟ c'est très important. بالله على وجه الطرف، خممتوش نهار تلموا les revendeurs بتاعكم الكل مع بعض؟ يجي يقول لك الكل مع بعضهم، والله ما احلاها 70,000 كيف. اما نعملوا beaucoup d'événements ونعطيو beaucoup de cadeaux. dernièrement عملنا عيد ميلادنا معناتها في سوسه، تلموا حكاية 400 واحد. صعيب انه نلقاو بلاصه، ديما ما بين 400 و 500 نتلموا. عملنا اكثر مره، يظهر لي عندنا شهرين، في l'Utica on était 1150 personnes، خاطر هذاك تصيع زاد.